الله يا خيوة. قامك بشير ما وراه كل المشاكل. أيا ذم فمك وقايد جيبك وعرفت تخرج من فمك. بشير هذاك ولد الدار وذراع الشيخ اليمين، ماهوش يبراني. اش تقصد؟ نقصد فيه شورب اللي ملي حط سيقه في الدار هذه والمشاكل هبط عينك الشتاء. شوف كي شورب كي بشير الاثنين رجال الشيخ ونقص مرميان المعنى. عزيزتي أنا ما نعرفش نرمي المعنى، أنا كلمتي نقولها وخليني توا ساكته لنبدا نجبد في المستور، وانت عملت لنا فيها شريفه عفيفه. اي حدك حد المسقي فهمت؟ كل ولا شرف والعفا، الشريفه وعفيفه وبالسيف من عليك. ليه؟ باين الشرف والعفه من خروجك في الليل ومشينك العليل المخزن متاعو، كان مش بشير كشفكم. ها صار هو بشير متاعك عاودلك. مالا عاد انتوما طول عمركم الاثنين تكرهوني، كان جات حاجه صارت من اللي في مخك راهو الشيخ طردني ماكل عام، اما فما ربي. هو مسكين هو الشيخ، انا ما عادش فهمته، ما وراني فاش تحرود له في القهوه وانت ماشيه جاي على حليمه. هيا اسكت عليا باش تولي كلمه بالكلمه معايا، اقلب وجهك من قدامي. ايش تعملوا انتوما فاش تتفرجوا؟ كل واحده تشد خدمتها. ايش تحب؟ بشير راهو يحبك، انت عنده الكل في الكل، ما تتصورش قداش يرعش عليك وعلى رزقك. نعرف بيناتنا هو راهو غير منك شورب ومن صحبتك معاه. بشير مشكلته راسه صحيح وما يسمعش الكلام وما يخممش، رغم اللي وصيته قلت له حاجتي بيه. المهم ما يسالش، وسع بالك معاه، كيف مقام ولدك هو. سيدي الشيخ عرسلو، علاش ما تاخذلوش امراه؟ وشكون يهلي باش ترضى بثور مسيب كيما البشير؟ الف مره تتمناه، ساعه محليه بشير. هيقوم برعايه لسلمى. سلمى خليه يسكت هذيك عاده. اش بها هي زاده؟ من اللي جا شورب هزيت عبد وحطيت عبد. بربي كنت طفله ولدت هدري باسمه. هاي بخاطرك يا شيخ، خلينا نمشي نقيمها. ليش نقصدك؟ شفما؟ شفما شو عملت؟ كل شيء وصلني. شفما؟ كل شيء وصلني. في بالي بيت البارح المغرب عند شور. في بالك شيخ ربطت بيه شور؟ ها؟ تكلم! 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 اودو باش نعطيك الفتوح يعرس بيك. شنو؟ فتوح؟ علاه فتوح؟ فتوح بنته قدي. راجل وحداني ومرته عندها مدة ميتة، أو كتتلها له بوليداته مازالوا صغيرات، وعلى الأقل تعمل حاجة في حياتك تصلح. أي وعدك ليا؟ علاه؟ مهبول أنا ناخذ واحدة تتطلفح في الشوارع من المخزن لمخزن؟ كلمة لا! واقلب وجهك من قدامي لنقتلك بتريحة أخرى. سيدي الشيخ بربي ما تعملش فيها هكا، برحمة والديك، براسك النوارة بنتك سيدي الشيخ. إلا بنتي! رد بالك، رد بالك من هكا ما زلت تذكر على فمك. لسانك نقصهولك، نقصهولك! عينك عليها وجيب لي الخبر. حاضر بيبدا. شوف سلمى ما نحبهاش تدور بزينه. تهنى سيدي الشيخ، حطيت عليها العصا. سيدي الشيخ اش عملت في موضوع بشير؟ صيوك سمحتو وربي هديه وكاو. ليلي سيدي الشيخ نحكي على موضوع العرس، خلنا نمشي شكون باش تاخولو. لاباس؟ من وقتاش انت تحكي معايا في المواضيع متاع البشيرة؟ حبيت نفكرك وبرا، انا نحب لهني للدار هذه.